هل تحلم بعمل يسير وثواب ممتد وأجر لا ينقطع؟ الآن أوقف لهداية 1000 شخص للإسلام سنويا مدى الحياة، ويكون لك مثل أجورهم وصلاتهم وصيامهم وأعمالهم الصالحة بإذن الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالله لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. ومن خلال تبرعك بالمشروع الذي تقيمه جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها لرعاية 1000 مسلم جديد، تقدم الجمعية العديد من البرامج لدعوة غير المسلمين وتعليم المسلمين الجدد وتأهيلهم عبر تقنيات حديثة وتسجيلهم ببرنامج دار المهتدي الجديد. وقد وصل عدد المسلمين الجدد بالجمعية 7258 من 42 دولة حول العالم. بالدعوة نحيا. جمعية الدعوة بأبها